خوتي خواتاتي، السلام عليكم. كي دايرين؟ اش اخباركم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا على احسن الاحوال وتكونوا كيف ما بغيتوا. عواشر مباركه، العيد قرب. الله يفتح على كل واحد ابواب الخير يا ربي. شنو نقول لكم؟ باش ما ننساش، راه فيديوهات اللي فاتت بالنسبة للناس اللي سولوني على الحجامه، على الاخت اللي تدير الحجامه، كاينه في برمنغهام. بالنسبة للندن، الناس اللي ساكنين في لندن، في برمنغهام، تتصلوا بيا غادي في الخاص وغادي نخلوا لي الرقم ديالكم في الخاص ولا اتصلوا نعطيكم الرقم ديالها اللي هي normalement في ولفرهامبتون. ولفرهامبتون، حيت انا دائما تنقول برمنغهام حيت قريبه وما تنعرفش ديك النواحي بزاف. المهم برمنغهام نقول حسن، هي كاينه تما. حتى اللي في برمنغهام يمكن لي هذا ننتقل عنده دير له الحجامه، لكن بالنسبة للناس اللي في لندن ولا قريب من لندن يمكن لهم ينظموا معايا انا من عندي، انا ما نزيدكم الا الخير. مرحبا بكم، يعني من غير ولا تكليف عندي، لان هذه صاحبتي وتجي فاش تجي لندن غادي تكون في داري، ما تمشيش شي بلاصة اخرى. الا بغيتو انا ما نزيدكم الا الخير. اتصلوا بيا وغادي نعطيكم المعلومات الكافيه. بالنسبة للناس اللي تتخوف من الثمن، هي ما تتشرطش. على ما سمعت انا بعد الحجامة وصلت ل 120 و 140 150. لا صاحبتي ما تطلبش هاد الاثمنه. الانسان كما تيقول لك الضيف ما يشرط ومول الدار ما يفرط. هادشي اللي تنعرف عليها انا، وهي هاد الحجامة ماشي الخدمة ديالها، هذا فقط خير تديرو مع الناس. اللي يقدر على شي حاجة يعطيها. هذه من عندي انا، هذه من عندي انا. الا قد لكم شي حاجة اخرى هضروا معايا، لكن ماشي 120 ماشي 150، لا هاد الاثمنه ما كايناش. صافي، هذه هي. اتصلوا بيا في الخاص وغادي نقول لكم كيفاش تقدروا تواصلوا معها. بالنسبة للفيديو ديال اليوم اخوتي، هو فيديو ديال الاصدقاء، الصداقه. شكون هو الصديق؟ شنو هي الصديقة؟ شنو هي وشكون هما الاصدقاء؟ هل نتيقوا في الاصدقاء ولا لا؟ نرتاحوا لهم ولا لا؟ كاينه الصداقة ولا ما كايناش؟ غادي نقول لكم كاينه الصداقه. غنجاوبكم في مواضيع اخرين نقول لكم لا، ما بقاتش الصداقه، حيت منين تنصيبوا واحد خايب تنقولوا ما بقاش شي حد مزيان، من تنصيبوا شي حد مزيان تيبان لينا كلشي خايب. انا النوع اللي تضررت من الاصدقاء بزاف، لكن ما فقدتش الامل، باقي الخير في الاصدقاء. غادي نعطيكم الطرق، الدروس اللي خديتها انايا واستفاده. علاش غادي نقول ما كاينينش الاصدقاء وغادي نقول كاينين؟ هذا نقولهم لكم في هذا الفيديو. غير ما تنساوش الله يخليكم بارطاجيو، اشتركوا، سمعوا الفيديو حتى الاخر، يعني معلومة تتفيدك بمعلومة اخرى. هذا هو الفيديو ديال الصديقات. ديما تنقولوا الدنيا قد ما فيها الخايب قد ما فيها الزوين، فيها الخايب والزوين. بحال الورد، الورد كاينه ورده تتجرحنا، كاينه ورده فيها ريحه، كاينه ورده تجمع لنا الناموس، كاينه ورده اللي تدخل البهجة للدار والفرحه والسعادة. هذا هما الاصدقاء. غير هما الله يخليكم فهموا اشنا هي الصداقة. الصداقة يعني شي حاجة الصدق. ما تصاحبوش الناس على طمع. ايه تنطمعوا في بعضياتنا، يعني الاحتياج تنحتاجوا بعضياتنا، لهذا تنسميوهم الاصدقاء. والصداقة هي واحد الامانة، سمحوا لي، واحد الامانة، واحد احترام. جات صاحبتك بين يدك ما تخونيهاش، ما تحقريهاش الا جابتها شي ظروف بين يدك. okay، صاحبتك دارت معك الخير، ما تنكريش الخير ديالها. اللي تتبين صاحبتك وانتي حاسه بها ماشي صاحبتك، خليها. Okay، ما تسيريش معها الوقت وتفكري تنتقمي، غير خليها، خليها لله. هذا هو بالموضوع ديال الصديقه. انا غادي نعطيكم مثلا اشنو طرا لي انا من الاصدقاء وشنو باقي تيطرا ليا لحد الان. انا في الحياة ديالي شفت اللي تضررت من الاصدقاء والصحاب هي خوتي، بعد خوتي. واحدة اختي كانت تجمع لنا الناس بزاف ودارت لنا يعني الصديقه. يعني انا قبل ما نولي في السن اللي غادي تكون ليا صديقه، صبت المشكل كاين ديال المشكل اللي عاودت لكم عليه، زهيره. زهيره كانت صديقه ديال اختي اللي حطمت لينا حياتنا. زهيره هي اللي دخلتني انا في عالم الجن. زهيره هي اللي عيشت الام ديالي الجحيم، اللي هي الصديقة المقربة للعائلة واختي. الصديقة ديال اختي اللي بالسبب ديالها انا تشليت وتضريت كثير. كيف ما قلت لكم، يعني مواضيع الجن اللي عشتها والمرض راه غير شوية اللي عاود، دابا نعاودها لكم في اوقات اخرى. ما علينا، نمشيو نبقاو في الموضوع ديال الصديقة دابا. هنا انا بعدا في المغرب ما عمرني ما كنت ندير الاصدقاء، لكن جيت لهاد البلاد اللي هي بلاد بريطانيا، وحتى في اسبانيا. حتى في اسبانيا صراحة جربت بعض الاصدقاء، صبت انايا بوحدي اللي انا خصني نعطي الصدقات والصديق، يعني ماشي الاعطاء ماديا، يعني انا تنهضر هنايا على الاعطاء نفسي، يعني الصديق بالاعطاء نفسي ياخذ ويعطي، ماشي غير ياخذ. كما بغيتي الناس تسمع لك، الصديق يسمع لك، حتى انت خصك تسمعي للصديق. كما بغيتي الصديق ولا الصديقة تخسر معاك وقتها، حتى انت اعطيها شوية من وقتك. هنا مهم ديال اسبانيا ما طولتش بزاف لان كان غير عام، حسبتها التجربة فاشلة وخويت. جيت لبريطانيا. بريطانيا انا ما صراحة ما ساعدونيش الصديقات. حاولت ندير صديقات، ولكن الصديقات حاولت نديرهم اللي خلفوا الغربة ما صبتهمش، ولكن نفسهم هذوك الاصدقاء اللي انا حاولت ندير منهم اصدقاء احتاجوني منين وقفت على رجلي وفتحت لهم الابواب وخليتهم اصدقاء. الاولى منهم خليتها، المهم ماشي شي حاجة اللي ضرتني، غير كضحك ضحك، يعني الانسان كيفاش تيدير الضحك في راسو وتحس به صديق. صديقتي كنت غادي نسافر للمغرب وطلبتها شي وحده تبقى في بلاصتي، هي طلبت تبقى في بلاصتي وهي الصديقة ديالي. ما كاينش المشكل اللي ما حاولاتش ديرو باش انا نخرج من الخدمه، وانا ما خليتهاش في الخدمة باش تحضي لي بلاصتي. انا كنت خدامه قانونيه، وتالا ما خدمتش قانونية داكشي تندير انا في الخدمة راه ما تقدرش هي ديرو اصلا. مثلا هي خليتها في الخدمه، ما خلات ما دارت، طلبت تخدم بنص الثمن، طلبت دارت عليا شي حوايج اللي ما كاينينش، دارت اعذار دارت. منين جيت انايا هذاك ال boss قال لي انا ما فهمتش علاش دايرة هذه صاحبتك، المهم عطيها فلوسها وما تبقاش تجي هنا مرة اخرى. الاولى. الثانية تصاحبت معاها، عجبتني كبنت في السن ديالي، انا ديك الساعة يلاه خديت الوراق ديالي، مجربه ديك الحرقة ديال الوراق، عطيتها خدمتي ومشيت انا قلبت على خدمة من جديد. طعناتني في ظهري، ماشي مشكل. جاو جوج اخرين خواتات، ما خليت ما درت معاهم لله في سبيل الله باش يكونوا ليا خوت في الغربه، داروا اسوأ ما كاين. مهم هذاك ربي انتقم منهم قبل ما ننتقم انايا. ما تنتقمش، ولكن هذوك كنت بالضبط كنت نقلب باش ننتقم منهم، ولكن ربي سبقني. الرابعة اللي هي روعة من الأصدقاء صراحة، ما ننساش خيرة، أحسن صديقة. شكون هي؟ قولوا لي شكون هي؟ هي ضرتي، ضرتي مسكينة، الله يسمح ليا منها. طلبوا قولوا امين، الله يسمح ليا منها. ما عرفتش واش هي بنت ليها انا اللي صديقه غبية، ولا تنفرح بها، ولا المرحوم هو اللي كان موجد ليا ديك الحياه. لا خوتي، انا كما تتشوفوا خدامه، معلمين الحمد لله. المغاربه، ماشي غير انا، المغاربة كلهم صحاب الصواب والادب غالبا، ما شاء الله عليهم، ما شاء الله على المغاربه، وانا واحدة منهم. تتجي عندي تنتهلا فيها، تتنعس في داري، نثق فيها، تتبقى مع ولدي. ما هذه السيدة تيسحب ليها واش الراجل هو اللي موفر ليا ديك الحياه. لا حبيبتي، راه ماشي هو اللي موفرها، غير هو من العيب نكونوا جالسين مع راجل معنقينو، حابينو، والدين له، وناكلو معاه ونقولوا فيه العيب. لا، انا كنت نشكر. هو في الحقيقة خوتي، عندكم الصديقة قولوا لها الحقيقة باش لا طمعت لكم في الراجل ما تكونوش. انا دابا تقريبا تنطلب منها السمح لانني ما عاودت لهاش الحقيقه. هل يمكن انا نهضر في راجلي وهو عايش معايا؟ لا. وتا دابا ما نهضرش معاه. دابا نقول لكم غير واحد الواقع ما نهضرش فيه، ماشي نهضر، okay؟ يعني المركب اللي ما يسوق اللي يسوقوها جوج ما تتمشيش. المهم قد تتقسس. اول مشكل طرا ما بيني وما بين المرحوم، هدات له راسها cadeau، مشات له cadeau، صحاب ليها هو موفر ليا ديك الحياه. تلاقيت بها ضرتي وصاحبتي، ماشي غير صاحبتي، ماشي غير ضرتي، مهم ضرتي وصاحبتي. ايوا كي وليتي ما مشكل، ما بقاش عندها الوجه اللي تشوف فيا. انا باغا نشوف فيها ومازال بغيت نعرض عليها ومازال بغيت نتصاحب معاها، ولكن هي ما بقاش عندها الوجه تشوف لي. علاش؟ شتي الخيانه، شتي الانكار ديال الطعام فين وصلك. شتو الطعام اخوتي راه تيخرج. انا ما غاديش نعطي التفاصيل، الله يعفو عليها والله يثبت وثلها كما تيقولوا في المغرب، تمشيو نباركوا لشي عروسه تقولوا الله يثبت الغرس، الله يثبت ليها الغرس. صافي، هذه الصديقة ما تربيتش، راه ما تربيتش، انا راه ما تنحشمش. ما علينا، كاينين اصدقاء، يعني انا هذا الشيء اللي ما جبتش، كاينين اصدقاء اللي تنعرفهم يعني تقريبا من نهار اللي جيت لهاد البلاد باقيين صحاباتي، العشرة ديال 20 عام، كاينه الصداقة ديال 15 عام، كاينه الصداقة ديال 16 عام، يعني كاينين اصدقاء هذوك ما نجبدوهمش هذوك، يعني الدنيا فيها وفيها، الاصدقاء فيهم فيهم. انا نهضر لكم غير على شنو طرالي. تعرفت على وحده فعلا كانت عزيزه عليا، تنراعي ظروفها، ولكن غير واحد الحاجة باش ما ننساش، انا هذوم اللي طرا ليا معاهم مشكل كلهم كانوا الاصدقاء ديالي، ولكن كانت شي حاجة لداخل ديالي صراحة كانت تمنعني باش نتصاحب معاهم، تتمنعني ديما شي حاجه، وتنقول علاش؟ وقيلا غير انا هكا، لا انا في هذا المشكل، انا حيت معقدة من المشكل ديال عائلتي انا. ولكن علاش هذوم اللي بقى مصاحبه معاهم القلب ديالي ما تيقول لي شي هكاك عليهم؟ هذوك بالضبط، هاد الخمسة بالضبط اللي القلب ديالي مكمش من جهتهم، عندي واحد العقدة من جهتهم، علاش ما نعرف صراحه. منين تمشي معاهم عندهم لدارهم تيعاملوني مزيان، تيتهلاو فيا، تيتعاملوا مزيان مع ولدي، هادشي اللي تنشوف. ولكن الشر تنشوفو تنصيبو في بلايص اخرين، وكاين بالصدفة شفت الشر. المهم ما علينا، هذه الصديقة الخامسة تعرفت عليا. كل مرة الا كانت تجي عندك صاحبتك فلانه ما خصهاش تعرفني انا كاينه عندك، الا كانت تجي عندك، الا عيطت عليك شي حد ما نقولوش انا تنهضر في التليفون، هي تقول لي لا لا. صافي، قلت خليها. بقات الصديقة ديالي تدخل داري، تتوحشني مرة مره. منين كانت هنايا، كانت ساكنة في لندن، مرة مرة تعيط عليا: فوزيه انا توحشتك، فوزيه انا توحشت حمزه. حمزة منين حل عينه هو تيعرفها تقريبا، خالته خالته خالته. تتبوس ولدي بواحد الطريقة زعما اللي فعلا عائله. مهم طرا شنو اللي طرا؟ تزوجات. كانت هي فايته مجوجه ما شاء الله ثلاثة ديال المرات، وهذا التزويجه الرب لا التزويجه الثالثه، من التزويجه الثالثة تزوجات، سكنت برا لندن، تما بقات تتسد. وليت نعيط عليها ما تتجاوبنيش، ولات هي تتعيط مره، كانت تتعيط ليا ثلاثة مرات في النهار ولا تتعيط مرة في الشهر. شوية ولات مرة في 3 شهور. واحد الوقت جات عاوتاني، كان عندها شي شغل، عيطات عليا: "فوزيه، توحشتك، ما قلتليش بان انا غادي نحماق نشوف حمزه، ما قداش نتسنى، رانا توحشت حمزه." جات غادي دير شي وراق ديالها في القنصليه، ضروري خاصها تنزل عندي، لانها ما شاء الله مرحبا بها، انا ما عنديش مشكل، مرحبا بها سواء هي ولا غيرها. بالنسبة للناس ديال الحجامة مرحبا بكم، لكن كما تنقول لكم انا هكا، يعني الانسان الحجامة انا تنديرها في سبيل الله، ماشي لان الناس مصاحبين معايا. ما تصاحبوا معايا، ما تجيبوا لي، ما تعطيوني، هذا غير خير بغيت نديرو. اما هذه راه تنقول لكم تجي مرحبا بها، ولكن الا جات بعد يكون غير ما تقوليش توحشت ولدك وما تقوليش توحشتك فوزيه، تقول لي: "عافاك، انا بغيت نبات عندك، عندي وراقي بغيت نديرهم ونفيق في الصباح ولا نمشي في الليل" ولا هذه ماشي مشكل. غير ما تقوليش راه انا توحشتك ومتوحشتني حتى تجي، حتى تبغي شي حاجة في لندن. ما علينا، جات، منين جات باتت عندي وقيلات وخرجات ودارت. انا خدامه، ما درتش مع هذاك السيمانه، ما تساريتش، خدامه. واحد النهار وانا غادي تمشي بحالها، انا مشيت نخدم، قلت لها وصلي عليا وخليتها في داري ومع ولدي يجي من المدرسه. منين يجي ولدي من المدرسة غيجيو هي وياه، غادي يوصلوا عليا. مشينا تغدينا، تنصيبوا واحد الاخ manager عربي في ال restaurant، عرفنا كعرب هما. هي وولدي خداو ال dessert، انا ما خديتش. منين بغيت نخرج، هذاك ال manager صيفط ليا مع واحد البنيته كانت تما، عطاتني sac فيه كيك، يعني restaurant مزيانه، كيك مهمه، معروف شنو في هذا، ولكن قالت لي: "هذا الكيك ديالك، ال manager عطاه لك." تصوروا انا هزيت داك ال sac باش نشكر ال manager، ما صبتوش. تنشوف هذيك صاحبتي تطلع وتهبط فيا، كون تصيب موس دخلوا فيا، علاش ما عرفتش. مشات، ما عاوداتش سولات، حتى باش تقول لي رانا وصلت ما سولاتش، ما عيطاتش. حتى باش نعيط عليها انايا نقول لها كيفاش وصلتي. هذه عادتي انا، تكون عندي صديقه وشاده الطريق تنتاكد بانها مزيانه في الطريق ووصلت، تنعيط ليها. ما جاوباتنيش، ما جاوباتنيش، صافي ما جاوبتنيش. انا صافي مشيت بحالي، صافي بديت تنفكر في ديك الشوفه ديال ال restaurant، في ديك التصرفات، ديك العلاقة شحال من عام، هذيك علاش تتشرط عليا ما تجيشي هذه، ما تجيشي هذه، ما تجيشي هذه. صافي سديت. تا جات كورونا. واحد النهار عاوتاني فاش بداو تيطلقوا في كورونا، معيطه عليا: "فوزيه، ضروري، انا توحشت حمزه، راه ما شفتوش من شحال هذه، من شحال ما شفتك، وانا بغيت نجي وبغيت نمشي للبلاصه الفلانيه." يعني ها انا غدرني تاني مرة تانية طريق، وراه كانت صاحبتي وهذا الشيء كله راه ما كنتش نشوفه. صافي انا قلت لها لا. فعلا كانوا داكشي المشاكل ديال كورونا، ما بغيتهاش تجي. قلت لها بالنسبة لظروف كورونا دابا لا طرا ليا شي مشكل، بان راكم عرفتي راه كانوا تيشارجيو الناس الى صابوا الضياف. وهذه عيات ما تسايس، لا نجي، ما يعرف حتى حد، ما هذه بحال دايما. قلت لها لا، سدات. تصوروا ماتت اختي الله يرحمها نعيمه. اللي ما تعرفش بان اختي ماتت في شهر 7، راجلها مات في الشهر 10، يعني 3 شهور بيناتهم. ما هزتش التليفون سولات. حمزة طاح في ال sport جوج ديال المرات، هزاتو l'ambulance حدا ولاد مرات خوها وعرفات، ما عيطاتش. وهي تتبين ليا بانها تتبغي حمزة بزاف، تبغي حمزة بزاف، ما عمرها ما سولات لحد الان. هاد الايامات معيطه عليا بانها توحشاتني وبغات تشوف حمزه، انا شحال ما شفتو، انا بغيت نشوفو. منين جيت ديت وجبت معاها في الكلام، صبتها تفرقات مع راجلها وجاية بغات تستقر في لندن، وباش تستقر في لندن خاصها تجلس عندي. انا ما عنديش مشكل تجلس عندي، ولكن اختي ما بقاتش عندي فيك الثقه، ما بقيتش غنرتاح لك. نقولوا نجمعوها من الاخر، ما بقاتش بلاصتك في داري ولا في قلبي، ولا بغيتك تقربي من ولدي. انا عييت نسايس، ولكن قلت لكم نيشان، حيت انا هكا، انا موالفه نيشان. هنا بالنسبة للصديقه مثلا اللي تدي راجل صاحبتها، تتولد معاه ولاد. وطبعا اي وحده فينا، ما كايناش شي وحده فينا اللي ما تبغيش تولد ولاد وتربيهم مؤدبين، نربيهم على الامان، على احترام، على الامانه. كيف يعقل اختي غير تربي ولادك هكا وانتي ولادك عارفينك خاينه، خنتي صاحبتك، ماشي ديتي ليها الراجل. الراجل الا كان غيمشي غير يزيد، okay. حالي انا مثلا دارت فيا خير، ما داتوش صراحه، ما داتوش، طرا مشكل ومشى، ولكن احسن النيت. بالنسبة لي انا ما كنتش معتمدة على راجل، عمرني ما اعتمدت على راجل، عمرني ما غادي نعتمد على راجل، يعني ما همتنيش. ولكن الانسانة اللي عندها هذاك الراجل هو السند ديالها ترد البال من الاصدقاء. يعني صراحة هذا الغدر هذا غدر خطير. وانتم يا الصديقات ما نمشوش غير راجل صاحبتكم، لان ما تيبقاش مشكل ديال لها الراجل، بقى مشكل ديال الغدار، ديال فقدتوا ليها الثقه، فهمتي؟ بقى فقدتوا ليها الثقه. عيب عليكم، عيب عليكم تخونوا الانسان بهذه الطريقه. كيفاش تتنعسوا؟ كيفاش تتعيشوا؟ كيفاش تيحلالك هذاك راجل صاحبتك اللي كان خوك؟ كيفاش تتعيشي معاه؟ ومع ذلك انا نقول لكم، انا تنعرف هذا النوع ديال الناس اللي خداو الرجال ديال الاصدقاء ديالهم معلقين بخيط ضعيف، معلقين هكا، تيقولوا لي راه كيف ما دار لهذيك يدير لي حتى انا. علاش غادي تعيشي هاد التهددات؟ كون خديتي على الاقل وحده تاخذ واحد خاوي ولا ارمل بعدا، تكوني الحمد لله، واخا كاع يكتب اللي كتب، ما تتجيش لك شي حاجة اللي ما تتبقيش عايشه هذيك الخوف. انا بالنسبة ليا كما تيقولوا موت وحده اللي كاينه تجي دابا، ولا نقولوا حريق ساعة ولا ساعتين. شوف هذه اللي تتعيش تتاخد راجل صاحبتها، تتعيش حياتها كاملة بواحد الحر، بواحد الخوف، يعني عارفه راسك ضعيفه، عارفه راسك جالسة على حيط راشي، عارفه راسك خاينه، عارفه راسك واخده شي حاجة ماشي ديالك. هذه بالنسبة للاصدقاء. هما ذو خوتي الصديقه، ما تعرفيش صاحبتك غير على حاجتك. عرفي صاحبتك في الشدة والفده، عرفوا صاحبتكم لله، حب لله. الا طرا شي خير بيناتكم خليوه لله، خليوه مع الوقت، ما يكونش اخذوا عطا من الاول وديك التساوم بيناتكم، تطعنوا في بعضياتكم، تسرقوا بعضياتكم، تقسوا عليهم، تحسدوهم. مثلا انا بعد الناس يقول لك راه جات توريني دبليج، جات توريني مكانه، جات توريني لبسه، جات توريني الدار. اشنو هو المشكل في هذاك؟ اشنو هو المشكل؟ اشنو هو المشكل؟ يعني الصديقة ديالها فرحانة بك، تتوريك، تتشارك معاك حياتها، ما تمشيش انت تنتقمي منها حين ورات لك شي حاجه. يعني حنايا تنحسبوا الصداقه، الصداقة راه يعني تكون واحد الخط مفتوح بيناتنا، تنحيشوا واحد الحرية مع الاصدقاء ديالنا، نتعاونوا بيناتنا، تنفتحوا القلب ديالنا، تنخويو، لان بعد الوالدين تيكون الصديق ولا الصديقه، فهمتي؟ وكاينين حوايج اللي تنقدو نشاركوهم مع الصديق ما تنقدوش نشاركوهم مع الوالدين ديالنا. هذم هما الاصدقاء، ماشي تقصوا عليهم، خونوهم، سحروا لهم، وكلوهم. بالنسبة للتوكال خوتي عافاكم ولو الاصدقاء، أنا شنو اللي طرالي دابا؟ هاد الحساسيه، الى الانسان ما ارتحتلوش تنفرقوا، الانسان ما ارتحتلوش واخا يجيب ليا الماكلة راه ما تناكلهاش. يعني الناس اللي ما ترتاح لهمش ما تناكلش الماكلة ديالهم ولا تنعطيها لولدي، وتا انا ما تنبغيش ندير لهم الماكله. وانا عادي شي حد اللي ما ارتاحليش ما يتعاملش معايا، بلا ما يجاملني، بلا ما ينافقني. الله يخليكم. هذا ما خوتي، الله يهديكم. الصداقة خاصها تكون واحد الحاجة زوينة نفتخروا بها ونعيشوا بها. ماشي انا هنا ماشي ما تنقولش ما كاينينش الاصدقاء، كاينين بزاف، غير هما تبعوا الاحاسيس ديالكم. القلب ديالكم متردد غير شي شويه، فرقوا داك الشخص، ما تيقوش فيه ولا فرقوه حسن. علاش تبقاي معاه وانت ما تيقاش فيه؟ فرقي حسن. صافي، احترموا. تتمشي عند راجل صاحبتك احترميه بحال خوك، هذاك راجل صاحبتك. ماشي راجلك انت، ماشي صاحبك انت، حسبيه راجل صاحبتك، بحال الاخ ديالك ولا بحال الاب ولا يعني شي حاجة اللي كنتي تتخافي بان ما يبقاش، ما تصيبيش الراجل. تعملي النية مزيانه وحقك ما غاديش يمشي. في النهاية خوتي، تنختم لكم بصاحبتي. صاحبتي، هادشي علاش ما بغيتكش تجي لداري، حيت ما ارتحتش لك، بنتي لي انسانه فيك الشر صراحه، بنتي لي تتنافقيني بزاف ولا تتجامليني، وخفت على ولدي منك، هو اهم حاجه، حيت ولدي غير طفل بريء ما عرف والو، وحتى ولدي كان تيبغيك. سولني عليك شحال من مره، قلت له ساكنة بعيده. فعلا انت كنتي ساكنة بعيدة عليا، بقاي بعيدة عليا عافاك، ما تعيطي عليا، ما تجي عندي، ما تسولي عليا. صافي، جزاك الله خير، الله يرحم لك الوالدين. صافي، انا هذا هو ال message ديالي، وسمحي لي بزاف الى كلامي ما عجبكش، ولكن انت اللي خليتيني اصاحبتي نرد عليك بهذه الطريقة اصاحبتي. صافي، يلا خوتي خواتاتي، هذا هو اللي قدرت نقول لكم من موضوع ديال الاصدقاء. الله يهدينا، الله يهدي خوتنا المسلمين خاصة يا ربي. السلام عليكم.